سلام عليكم أقدم يوم. ما هو منظمة ماسونية؟ الماسونية فريميسونري فهي حركة أخوية قديمة ظهرت بصورتها الحديثة في أوروبا، خصوصا بريطانيا، خلال القرنين 17 و 18. بشكل مبسط، ليست دولة أو حزبا سياسيا، بل جمعيات أخوية لها فروع تسمى غالبا المحافل لوجز. تهتم في أدبياتها بقيم مثل الأخوة، العمل الخيري، الأخلاق، والانضباط الشخصي. تستخدم رموزا معروفة مثل الفرجار والمسطرة والعين في بعض السياقات المرتبطة بالماسونية. لديها طقوس ودرجات عضوية، وتختلف القواعد والتقاليد من محفل وآخر. توجد حولها نظريات مؤامرة كثيرة تزعم أنها تتحكم في الحكومات أو الاقتصاد العالمي. هذه الادعاءات واسعة الانتشار، لكن لا ينبغي اعتبارها حقائق دون أدلة موثوقة. الموقف منها يختلف حسب البلد والدين، وقد صدرت مواقف دينية وسياسية مختلفة تجاهها عبر التاريخ. ما أصل الماسونية؟ الاسم بالإنجليزية فريميسونري، وبالعربية الماسونية أو البناؤون الأحرار. أصلها الدقيق غير محسوم بالكامل. توجد روايات ماسونية تربطها بالبناء في العصور القديمة، لكن لا توجد أدلة تاريخية قوية تثبت أن المنظمة الحديثة تعود مباشرة إلى مصر القديمة أو الهيكل اليهودي أو فرسان الهيكل، كما تزعم بعض الروايات. الرأي التاريخي الأكثر قبولاً هو أن جذورها ارتبطت تدريجياً بجمعيات البنائين والحرفيين في أوروبا خلال العصور الوسطى، ثم تحولت مع الوقت من نقابات مهنية إلى أخوية رمزية وفلسفية. وحتى المحفل الأعظم المتحد لإنجلترا UGLE يقر بأن الأصل الدقيق ما زال موضع نقاش، مع اعتبار البنائين في العصور الوسطى أحد أهم الجذور. أهم مرحلة سنة 1717. في 24 من يونيو 1717 اجتمعت 4 محافل في لندن وأنشأت أول جراند لوج معروفة، وانتخب أنتوني ساير أول جراند ماستر. وهذا الحدث يعتبر عادة بداية الماسونية الحديثة المنظمة. ثم ظهرت مؤلفات وقواعد أكثر تنظيما، وأهمها دساتير 1723 لجيمس أندرسون، التي تضمنت أفكارا مثل التسامح الديني، تحسين الذات، والتعليم. كيف انتشرت في العالم؟ خلال القرن الثامن عشر انتشرت المحافل الماسونية من بريطانيا إلى فرنسا، أيرلندا، اسكتلندا، أوروبا القارية، أمريكا الشمالية، ثم مناطق أخرى من العالم. وفي إنجلترا نفسها حدث انقسام طويل بين محفلين كبيرين، قبل أن يتحد سنة 1813 ويشكل يونايتد جراند لوج أوف إنجلاند. ومن المهم فهم نقطة أساسية: لا توجد منظمة ماسونية عالمية واحدة تتحكم في جميع الماسونيين. هناك محافل كبرى مستقلة في دول مختلفة، ولها قوانينها وتقاليدها الخاصة. مثلا، تقول UGLE إنها الهيئة المنظمة للماسونية في إنجلترا وويلز ومناطق أخرى تابعة لها، وتذكر أن لديها حوالي 170 ألف عضو وأكثر من 7000 محفل ضمن نطاقها. من هم أعضاء الماسونية؟ هذه نقطة مهمة جدا، لأن الصورة الموجودة في بعض نظريات المؤامرة ليست دقيقة. الماسونيون تاريخيا كانوا من فئات مختلفة، ومن بينهم رجال أعمال، سياسيون، عسكريون، أطباء، محامون، مهندسون، كتاب ومثقفون، موظفون، وأشخاص عاديون. وفي بعض البلدان أصبحت الماسونية تاريخيا مكانا يلتقي فيه أشخاص من طبقات اجتماعية مختلفة. لكن لا يوجد دليل على أن كل شخص مشهور أو ثري ينتمي إلى الماسونية لمجرد وجود صورة أو رمز بجانبه. وهناك بالفعل شخصيات تاريخية معروفة ارتبطت بالماسونية،
لكن يجب التحقق من عضوية كل شخصية بشكل مستقل. ماذا يفعل الماسونيون داخل المحافل؟ الماسونية تستخدم نظامًا من الدرجات والطقوس الرمزية. ومن أشهر الدرجات الأساسية: المبتدئ Entered Apprentice، الرفيق Fellow Craft، الأستاذ الماسوني Master Mason. وتستخدم رموزًا مرتبطة بالبناء مثل الفرجار زائد المسطرة الزاوية، لأن الماسونية الحديثة أخذت كثيرًا من صورها الرمزية من مهنة البناء. والماسونية نفسها تصف مبادئها الحديثة بأنها مرتبطة بالأخلاق، الصداقة، الاحترام، الخدمة وتحسين الذات. هل الماسونية ديانة؟ لا تصنف عادة كدين مستقل، لكنها تستخدم طقوسا ورموزا ولغة ذات طابع أخلاقي وروحي، ولذلك حصل خلاف كبير حول طبيعتها الدينية. والأمر يختلف حسب النظام الماسوني. بعض المحافل تشترط على العضو الإيمان بوجود كائن إلهي أو قوة عليا، بينما توجد تيارات ماسونية أخرى أكثر علمانية. وهذا أحد أسباب الخلاف بينها وبين بعض المؤسسات الدينية. لماذا توجد عداوة بينها وبين الكنيسة الكاثوليكية؟ هذه مسألة تاريخية مهمة. الكنيسة الكاثوليكية اتخذت موقفا سلبيا من الماسونية منذ قرون. وفي 26 من نوفمبر 1983 أصدرت مجمع عقيدة الإيمان إعلانا رسميا أكد أن الحكم السلبي للكنيسة تجاه الجمعيات الماسونية لم يتغير، وأن عضوية الماسونية غير مسموحة للكاثوليك وفق موقف الكنيسة. إذن هذا الخلاف موثق رسميا، وليس مجرد نظرية مؤامرة. لكن ينبغي عدم تحويل هذا الموقف الديني إلى إثبات تلقائي لكل الاتهامات التي توجه للماسونية. ما علاقتها بالسياسة؟ هنا تصبح المسألة أكثر تعقيدا. نعم، كان للماسونية تأثير سياسي واجتماعي في بعض الفترات والأماكن، لكن هذا شيء مختلف تماما عن القول الماسونية تتحكم في جميع حكومات العالم. هناك أدلة تاريخية على أن بعض السياسيين كانوا ماسونيين، وأن المحافل كانت أماكن يلتقي فيها أشخاص من النخب السياسية والاجتماعية. كما ارتبطت الماسونية تاريخيا ببعض أفكار عصر التنوير مثل التسامح الديني والتعليم وتحسين المجتمع. لكن هذا لا يعني وجود حكومة ماسونية عالمية سرية. وماذا عن الثورات؟ هذه من أكثر النقاط التي تنتشر حولها القصص. توجد ادعاءات تربط الماسونية الثورة الفرنسية، الثورة الأمريكية، استقلال دول أمريكا اللاتينية، حركات سياسية أوروبية مختلفة. والحقيقة أكثر تعقيدا. كان هناك بالفعل ماسونيون شاركوا في بعض الحركات السياسية والثورات، ولذلك ظهرت صلات تاريخية حقيقية بين أفراد ماسونيين وبعض الأحداث السياسية. لكن القول إن الماسونية هي التي خططت ونفذت كل هذه الثورات هو استنتاج أكبر بكثير من الأدلة التاريخية المتاحة. بمعنى آخر، وجود ماسونيين في حدث سياسي أن الماسونية كمنظمة هي التي صنعت الحدث. هل تتحكم الماسونية في الحكومات؟ حتى الآن، لا توجد أدلة موثوقة تثبت وجود قيادة ماسونية عالمية واحدة تتحكم بالحكومات والدول والبنوك والإعلام. وهنا يجب التفريق بين ثلاثة أشياء. شيء موثق: وجود ماسونيين كانوا سياسيين وشخصيات نافذة. شيء ممكن تاريخيا: استخدام بعض المحافل كشبكات اجتماعية ساعدت أعضاءها على تكوين علاقات ومصالح. ادعاء غير مثبت: وجود منظمة ماسونية واحدة تصدر الأوامر لرؤساء العالم وتتحكم في جميع الحكومات. الثالث يحتاج إلى أدلة قوية، ولم تقدم الأدلة التاريخية المعروفة ما يثبت هذه الصورة الشاملة. لماذا إذن يعتقد البعض أنها منظمة سرية تتحكم بالعالم؟ هناك عدة أسباب. أولاً، السرية. المحافل تاريخياً لم تكن تكشف كل طقوسها وطرق التعرف بين الأعضاء، ممن خلق مساحة كبيرة للشائعات. ثانياً، وجود شخصيات قوية داخلها.
عندما يكون أحد السياسيين أو رجال الأعمال عضواً في منظمة مغلقة، فمن الطبيعي أن تظهر أسئلة حول تأثير علاقاته. ثالثاً، الرموز، مثل العين، الفرجار، الزاوية، الهرم في بعض الاستخدامات غير الماسونية أيضاً. لكن وجود رمز معين لا يعني تلقائياً أن صاحبه ماسوني. ماذا عن العين داخل الهرم؟ هذه نقطة منتشرة جداً على الإنترنت. كثيرون يقولون إن العين زائد الهرم يساوي الماسونية، لكن الموضوع أكثر تعقيداً. رمز العين والهرم ظهر في سياقات تاريخية مختلفة، وأصبح مشهوراً جداً بسبب وجوده على الختم العظيم للولايات المتحدة. وجود الرمز على العملة الأمريكية لا يثبت أن الولايات المتحدة دولة ماسونية أو أن الحكومة الأمريكية تحت سيطرة الماسونية. هل الماسونية موجودة اليوم؟ نعم، الماسونية ما زالت موجودة في القرن 21، ولها محافل وهيئات في دول مختلفة، لكنها ليست منظمة موحدة عالميا. بعض المحافل تسمح بالعضوية للرجال فقط، وبعض التقاليد لديها محافل نسائية أو مختلطة، وتختلف الشروط بشكل كبير حسب البلد والمنظمة. وفي بريطانيا مثلا، تقول UGLE إن عضويتها مفتوحة للرجال الذين تزيد أعمارهم عن 18 عاما بغض النظر عن الخلفية أو العرق أو الدين. الخلاصة، الحقيقة مقابل الأسطورة. الادعاء التقييمي. الماسونية موجودة فعلا، علامة تحديد نعم. لها تاريخ يعود إلى أوروبا الحديثة المبكرة، علامة تحديد نعم. تأسيس أول جراند لوج في لندن سنة 1717 موثق، علامة تحديد نعم. لديها طقوس ورموز ودرجات عضوية، علامة تحديد نعم. انضم إليها سياسيون وشخصيات مشهورة، علامة تحديد نعم. كان لها تأثير اجتماعي وسياسي في بعض البلدان والفترات، علامة تحديد نعم. لها منظمة عالمية واحدة تتحكم بكل المحافل، علامة إكس غير صحيح. تتحكم في جميع حكومات العالم، علامة إكس لا يوجد دليل موثوق. هي المسؤولة عن كل الثورات والحروب، علامة إكس ادعاء غير مثبت. كل شخص يستخدم رمز العين ماسوني، علامة إكس غير صحيح. كل الأغنياء والسياسيين ماسونيون، علامة إكس غير صحيح. أهم نقطة، الماسونية ليست مجرد أسطورة، فهي حركة أخوية حقيقية لها تاريخ طويل وأعضاء ومحافل موثقة. وفي الوقت نفسه، الكثير من القصص المنتشرة عنها على الإنترنت تتجاوز الأدلة التاريخية المتوفرة. أولاً، أشهر الشخصيات التي ثبت ارتباطها بالماسونية. جورج واشنطن. جورج واشنطن كان ماسونياً موثقاً، وانضم إلى محفل في فرجينيا، ثم أصبح شخصية بارزة في الحياة الماسونية الأمريكية. وجوده في الماسونية حقيقة تاريخية، لكن من الخطأ الانتقال من ذلك إلى القول إن الماسونية أسست الولايات المتحدة. فعدد من مؤسسي الولايات المتحدة كانوا ماسونيين، لكنهم لم يكونوا جميعا كذلك. وحتى المصادر الماسونية نفسها تشير إلى أن شخصيات مثل توماس جيفرسون وجيمس ماديسون وجون آدامز وألكسندر هامilton لا توجد أدلة موثوقة على عضويتهم. بنجامين فرانكلين. بنيامين فرانكلين كان ماسونيا موثقا، وكان له دور مهم في الماسونية في بنسلفانيا. كان أيضا عالما ومخترعا ودبلوماسيا، ومن الشخصيات المهمة في تأسيس الولايات المتحدة. لكن مرة أخرى، كون فرانكلين ماسونيا لا يعني أن قراراته السياسية كانت أوامر من الماسونية. بول ريفير كان ماسونيا، وشارك في الثورة الأمريكية. وهنا لدينا مثال واضح على العلاقة بين ماسونيين أفراد والحركات السياسية. لكن وجود عدد من الماسونيين بين الثوار لا يثبت أن الثورة الأمريكية كانت مؤامرة ماسونية. لافايد. جيلبرت دو موتير. ماركي دي لافايد كان مرتبطا بالماسونية، وشارك في الثورة الأمريكية، ثم لعب دورا سياسيا مهما في فرنسا. وهذا يجعله من الشخصيات المهمة عند دراسة العلاقة بين الماسونية والسياسة في القرن 18. ميرابو.
أونوري جابرييل ريكيتي، كونتي دي ميرابو كان من الشخصيات المرتبطة بالمحافل الماسونية في فرنسا، وكان عضواً في الحياة السياسية خلال الثورة الفرنسية. لكن مرة أخرى، وجوده داخل الماسونية لا يعني أن المحافل كانت تصدر له الأوامر. موزارت. وولفغانغ أماديوس موتزارت من أشهر الشخصيات الفنية المرتبطة بالماسونية. انضم إلى محفل في فيينا، وأدخلوا أفكاراً ورموزاً مرتبطة بالماسونية في أعماله، وأشهر مثال هو أوبرا الناي السحري The Magic Flute. وهذا مثال جيد على أن الماسونية لم تكن سياسية فقط، بل كانت أيضاً شبكة اجتماعية وثقافية. ثانياً، هل اليهود هم الذين أسسوا الماسونية؟ لا توجد أدلة تاريخية موثوقة تثبت ذلك. هذه واحدة من أهم النقاط التي يجب الفصل فيها. الماسونية الحديثة ظهرت في بريطانيا وأوروبا في القرنين السابع عشر والثامن عشر، بينما اليهود كانوا أقلية دينية داخل المجتمعات الأوروبية. كان هناك ماسونيون يهود بالفعل، كما كان هناك ماسونيون مسيحيون وغير متدينين بحسب البلد والتقليد الماسوني. وهناك دراسات تاريخية توثق وجود اليهود داخل بعض المحافل، كما توجد صور تاريخية لمحافل كان جزء كبير من أعضائها يهوداً. لكن وجود اليهود داخل الماسونية أن اليهود أنشأوا الماسونية. ثالثاً، من أين جاءت فكرة اليهود زائد الماسونية يساوي مؤامرة عالمية؟ هذه الفكرة تطورت خصوصاً في أوروبا خلال القرن التاسع عشر. بعض المحافظين والمعادين للماسونية اتهموا المحافل بأنها واجهة لمؤامرة يهودية. ثم ظهرت واحدة من أشهر الوثائق المزيفة في التاريخ، بروتوكولات حكماء صهيون. هذا الكتاب ظهر في روسيا في بداية القرن العشرين، ودعا أنه محاضر سرية لاجتماعات قادة يهود يخططون للسيطرة على العالم. لكن الوثيقة مزورة بالكامل، وقد ثبت أنها تحتوي على نصوص مسروقة ومعاد صياغتها من أعمال سابقة، وكشفت التحقيقات والصحافة والمحاكم أنها ليست محاضر اجتماعات حقيقية. والأهم، لا يوجد اجتماع حقيقي يسمى حكماء صهيون، ولا توجد قيادة يهودية سرية عالمية كما تزعم الوثيقة. رابعاً، ما علاقة الماسونية بالصهيونية؟ هنا يجب أن نكون دقيقين جداً. الماسونية والصهيونية حركتان مختلفتان تاريخياً. الصهيونية السياسية الحديثة ارتبطت بشكل خاص بتيودور هيرزل في أواخر القرن التاسع عشر، بينما الماسونية الحديثة أقدم من ذلك بكثير. لذلك لا يصح تاريخياً القول الماسونية هي التي أنشأت الصهيونية. لكن توجد تقاطعات تاريخية بين أفراد وجمعيات في بعض الأماكن، ومن بينها فلسطين في أواخر العهد العثماني وفترة الانتداب البريطاني. دراسة أكاديمية عن الماسونية في فلسطين، إسرائيل توثق وجود محافل ضمت يهوداً وعرباً فلسطينيين، وتوضح أن المواقف تجاه القومية والصهيونية اختلفت بين الأعضاء. وهذا مهم جدا لأنه يبين أن الصورة لم تكن ببساطة ماسوني يساوي صهيوني. خامسا، ماذا عن إسرائيل؟ بعد قيام دولة إسرائيل ظهرت الماسونية فيها أيضا، وتوجد Grand Lodge of the State of إسرائيل. لكن وجود منظمة ماسونية في إسرائيل لا يثبت أن إسرائيل دولة ماسونية أو أن الحكومة الإسرائيلية تدار من المحافل. والدراسة الأكاديمية التي تناولت الماسونية الإسرائيلية تشير إلى أن الماسونية هناك ضمت تاريخيا يهودا وعربا فلسطينيين، وأن المنظمة أعلنت موقفا من عدم التدخل السياسي، مع وجود اختلافات فعلية بين الأعضاء في موضوع القومية والهوية. إذن، وجود الماسونية في إسرائيل يساوي حقيقة. لكن الحكومة الإسرائيلية تابعة للماسونية يساوي ادعاء يحتاج إلى دليل، ولا يوجد دليل تاريخي موثوق يثبت ذلك تحكم. سادساً، هل الماسونية صنعت الثورة الفرنسية؟ هذه من أكثر النقاط إثارة للجدل. الثورة الفرنسية بدأت سنة 1789 بسبب مجموعة كبيرة من العوامل، منها
الأزمة المالية للدولة، الديون، الضرائب، الفوارق الاجتماعية، أزمة النظام الملكي، ارتفاع أسعار الغذاء، أفكار عصر التنوير، الصراع السياسي والاجتماعي. كان هناك ماسونيون بالفعل بين الأشخاص المرتبطين بالثورة، وكانت المحافل أماكن مهمة للتواصل الاجتماعي ونشر بعض أفكار عصر التنوير. لكن الدراسات التاريخية الحديثة لا تعتبر أن الماسونية وحدها خططت للثورة أو أطلقتها. دراسة أكاديمية عن محافل بوردو بين 1788 و 1794 مثلا، خلصت إلى أن من الأفضل دراسة المحافل باعتبارها مؤسسات واجهت العصر الثوري وتكيفت معه، وليس باعتبارها أصل الثورة. بل إن بعض المحافل نفسها توقفت أثناء عهد الإرهاب. وهذه نقطة مهمة جدا ضد فكرة وجود قيادة ماسونية واحدة تتحكم في الثورة. سابعا، لماذا ظهرت إذن نظرية المؤامرة الماسونية للثورة الفرنسية؟ أحد أشهر من نشر هذه الفكرة كان رجل الدين الفرنسي أوغستان دي بارويل أغسطين بارول في أواخر القرن الثامن عشر. طرح تفسيرا يرى أن الثورة كانت نتيجة مؤامرة من الفلاسفة والماسونيين وغيرهم. لكن الدراسات التاريخية اللاحقة أصبحت أكثر حذرا تجاه هذه الفكرة، ورفضت تفسير الثورة كلها باعتبارها مؤامرة ماسونية واحدة. ثامنا، ماذا عن الثورة الأمريكية؟ هنا توجد حقيقة قوية فعلا. عدد من الشخصيات المرتبطة بالثورة الأمريكية كانوا ماسونيين، مثل جورج واشنطن، بنيامين فرانكلين، بول ريفر، جوزيف وارين، جون هانكوك، وغيرهم. لكن الماسونيين كانوا أقلية بين المؤسسين، وليس كل الآباء المؤسسين ماسونيين. لذلك فإن الصياغة التاريخية الصحيحة هي: كان للماسونية حضور اجتماعي واضح بين بعض الشخصيات التي شاركت في الثورة الأمريكية، لكن لا يوجد دليل على أن الماسونية كمنظمة واحدة خططت للثورة الأمريكية. تاسعاً، لماذا يربط الناس بين أمريكا والماسونية؟ هناك عدة أسباب. واشنطن كان ماسونياً. فرانكلين كان ماسونياً. بعض الشخصيات السياسية والعسكرية الأخرى كانوا ماسونيين. الماسونية كانت منتشرة في المستعمرات الأمريكية. توجد رموز معمارية وتاريخية يفسرها البعض على أنها ماسونية. ومن هنا ظهرت رواية أكبر تقول إن أمريكا دولة أسستها الماسونية. لكن هذه القفزة غير صحيحة تاريخيا. عاشرا، هل هناك شيء اسمه حكومة ماسونية عالمية؟ هنا نصل إلى أهم نقطة. حتى الآن لدينا أدلة على علامة تحديد وجود الماسونية. علامة تحديد وجود محافل في دول كثيرة. علامة تحديد عضوية سياسيين ورجال أعمال وعسكريين وفنانين. علامة تحديد تأثير اجتماعي وثقافي في بعض الفترات. علامة تحديد وجود ماسونيين شاركوا في أحداث سياسية مهمة. لكن لا توجد أدلة موثوقة تثبت. علامة إكس وجود حكومة ماسونية عالمية. علامة إكس وجود رئيس ماسوني سري يأمر جميع المحافل. علامة إكس أن جميع الحكومات تتلقى أوامر من الماسونية. علامة إكس أن اليهود والصهيونية والماسونية منظمة واحدة. علامة إكس أن كل الثورات والحروب الكبرى خططت لها الماسونية. وأخطر نقطة: الربط بين اليهود والماسونية والصهيونية. يجب الحذر هنا تحديدا. هناك تاريخ حقيقي للماسونية واليهود والصهيونية كل على حدة، وهناك أيضا حالات تداخل بين أفراد ومؤسسات. لكن تحويل ذلك إلى اليهود سهم متجه لليمين، الماسونية سهم متجه لليمين، الصهيونية سهم متجه لليمين، إسرائيل سهم متجه لليمين، السيطرة على العالم.
هو بناء مؤامراتي لا تثبته الأدلة التاريخية. والربط بين اليهود والماسونية كجزء من مؤامرة عالمية انتشر بالفعل في الدعاية المعادية لليهود، خصوصا في أوروبا وروسيا، وكان من أشهر أدواته بروتوكولات حكماء صهيون المزورة. بل إن النازيين أنفسهم استخدموا فكرة المؤامرة اليهودية الماسونية في دعايتهم، واضطهدوا الماسونيين واليهود معا. وهذا لا يعني أن كل نقد للماسونية معاد لليهود. يمكن نقد الماسونية أو دراسة نفوذها السياسي بشكل مشروع، لكن تحميل اليهود كجماعة مسؤولية مؤامرة ماسونية عالمية شيء مختلف تماما. الخلاصة في جدول. الموضوع ما تثبته الأدلة. جورج واشنطن ماسوني علامة تحديد مثبت. بنيامين فرانكلين ماسوني علامة تحديد مثبت. وجود ماسونيين في الثورة الأمريكية علامة تحديد مثبت. وجود ماسونيين في الثورة الفرنسية علامة تحديد مثبت. تأثير المحافل في الحياة الاجتماعية والفكرية علامة تحديد مثبت. وجود ماسونية في فلسطين، إسرائيل علامة تحديد مثبت. وجود يهود داخل الماسونية علامة تحديد مثبت. وجود عرب داخل بعض المحافل علامة تحديد مثبت. الماسونية هي التي صنعت الثورة الفرنسية علامة إكس غير مثبت. الماسونية أنشأت أمريكا علامة إكس غير مثبت. الماسونية هي التي أنشأت الصهيونية علامة إكس غير مثبت. اليهود أنشأوا الماسونية علامة إكس لا دليل تاريخي موثوق. إسرائيل حكومة ماسونية علامة إكس غير مثبت. اليهود والماسونية يديرون العالم علامة إكس نظرية مؤامرة. بروتوكولات حكماء صهيون، وثيقة حقيقية علامة إكس وثيقة مزورة. والأمر المثير فعلا هو أن هناك تاريخا حقيقيا أكثر تعقيدا من نظرية المؤامرة نفسها. الماسونية كانت شبكة اجتماعية قوية، وضمت أشخاصا من اتجاهات سياسية ودينية مختلفة، وكان لبعض أعضائها نفوذ حقيقي. لكن هذا لا يساوي وجود مركز سري واحد يدير العالم. نعم، من حيث المبدأ يمكن لشخص عادي أن يطلب الانضمام إلى الماسونية، لكن ليس بمعنى أن أي شخص يقبل تلقائيا. عادة تختلف شروط العضوية حسب البلد والمحفل، الفرع المحلي. ومن الشروط التي توجد لدى بعض المحافل أن يكون المتقدم بالغا، وغالبا هناك حد أدنى للعمر. أن يكون حسن السمعة ولا توجد عليه مشاكل قانونية خطيرة. أن يتقدم بطلب أو يتواصل مع محفل ماسوني. قد يجرى معه مقابلات وتحقيق داخلي قبل التصويت على قبوله. بعض المحافل تشترط الإيمان بوجود قوة أو مبدأ أعلى، بينما تختلف الشروط بين التقاليد الماسونية. توجد محافل للرجال وأخرى للنساء وأخرى مختلطة، حسب المنظمة والبلد. لكن هناك نقطة مهمة: الماسونية ليست منظمة عالمية واحدة لها إدارة واحدة. توجد محافل وهيئات ماسونية مستقلة، ولذلك شروط الدخول ليست متطابقة في كل مكان. الدرجات الثلاث الأساسية في الماسونية التقليدية، خصوصا في نظام المحفل الأزرق كرافت بلو لوج، توجد 3 درجات أساسية. المبتدئ Entered Apprentice، مرحلة الدخول والتعلم الأولي، وترتبط رمزيا بالتواضع والانضباط والبحث عن المعرفة. الصانع الحرفي فيلوكرافت، درجة مرتبطة بالتعلم والتطور الفكري والأخلاقي، ويظهر فيها استخدام الرموز الهندسية والمعمارية بصورة أكبر. الأستاذ الماسوني ماستر ميسون، أعلى الدرجات الثلاث الأساسية، تتناول رموزا مرتبطة بالموت والوفاة الرمزية ثم التجدد، وتستخدم قصة رمزية مركزية تتعلق بشخصية حيرام أبيف. مهم: توجد طقوس ودرجات إضافية في بعض الأنظمة الماسونية، مثل الطقس الاسكتلندي الذي يصل إلى 33 درجة، لكن هذا لا يعني أن هناك 33 درجة أساسية في الماسونية نفسها، فالدرجات الثلاث هي الأساس في المحافل الحرفية. ما معنى الأسرار والطقوس؟
المقصود تاريخيا بالأسرار الماسونية ليس بالضرورة وجود أسرار عن الحكومات أو العالم. جزء كبير منها يتعلق كلمات وعلامات التعرف بين الأعضاء، إشارات وحركة رمزية، عهود والتزامات أخلاقية، طقوس انتقال العضو من درجة إلى أخرى، رموز مستمدة من البناء والهندسة. وتوجد نسخ منشورة من الطقوس والرموز الماسونية منذ قرون، لذلك ليس صحيحا أن كل الطقوس مجهولة تماما خارج التنظيم. العين عين. العين داخل مثلث تعرف غالبا باسم عين العناية الإلهية. في السياق الماسوني، ترتبط عند بعض المحافل بفكرة الله أو العناية الإلهية ومراقبة الإنسان لأفعاله. لكن توجد نقطة مهمة جدا. العين ليست اختراعا ماسونيا. رمز العين الإلهية ظهر في الفن المسيحي والأوروبي قبل استخدامه على نطاق واسع في الرمزية الماسونية. ولهذا فإن القول إن العين يساوي الماسونية وحده غير دقيق. الفرجار والمسطرة مسطرة مثلثة. هذا من أشهر الرموز الماسونية. الفرجار زائد الزاوية القائمة سكوير يرتبطان رمزيا بفكرة ضبط السلوك، القياس، النظام، والعيش وفق مبادئ أخلاقية. الفرجار يرمز في التفسيرات الماسونية إلى ضبط الرغبات ووضع حدود للسلوك. الزاوية القائمة ترتبط بفكرة الاستقامة والعدل والتصرف الصحيح. والحرف جي الذي يظهر أحيانا في وسط الرمز له تفسيرات مختلفة حسب التقليد والمحفل، أشهرها بود، الله، أو جيومتري، الهندسة. الهرم مثلث لأعلى. هنا توجد واحدة من أكثر النقاط التي تنتشر حولها نظريات المؤامرة. الهرم والعين موجودان معا على ظهر الختم العظيم للولايات المتحدة، ولذلك يربط البعض بينهما وبين الماسونية. لكن الادعاء بأن الهرم الموجود على الدولار صممته الماسونية أو أنه دليل على سيطرتها على الولايات المتحدة يحتاج إلى تصحيح. الهرم والعين ظهرا في التصميم الأمريكي ضمن سياق رمزي ديني تاريخي، وكانت هناك أيضا صلات بين بعض الشخصيات الأمريكية المبكرة والماسونية، لكن هذا لا يثبت أن الختم نفسه مشروع ماسوني سري. والأهم أن الهرم ليس من الرموز المركزية للماسونية مثل الفرجار والزاوية. هل توجد علاقة بين العين والهرم والفرجار؟ نعم، يمكن أن تظهر هذه الرموز في الثقافة البصرية المرتبطة بالماسونية، لكن ليست كلها رمزا واحدا له معنى واحد. الرمز المعنى الماسوني الشائع هل هو حصري للماسونية؟ عين العين العناية الإلهية، مراقبة الأفعال علامة إكس لا. مسطرة مثلثة الفرجار والزاوية الانضباط والاستقامة والقياس الأخلاقي أقرب للماسونية، لكن الرموز أقدم. مثلث لأعلى الهرم ليس رمزا مركزيا للدرجات الثلاث علامة إكس لا. جلاه أو الهندسة حسب السياق علامة إكس ليس دائما ماسونيا. الدرجة الأولى المبتدئ Enter the Apprentice. المعنى العام بداية الطريق. يدخل المرشح إلى المحفل بوصفه شخصا لم يدخل بعد في الحياة الماسونية، ثم يخضع لمراسم استقبال وتعهد، ويقدم إليه عدد من الرموز والتعليمات الأخلاقية. المغزى الذي تعطيه بعض المحافل لهذه الدرجة هو الانتقال من الجهل إلى المعرفة والانضباط الذاتي. وتصفه مصادر ماسونية بأنه يمثل مرحلة الشباب، حيث يبدأ الإنسان بتعلم المبادئ التي سيبني عليها حياته. ماذا يحدث له؟ في النسخ التقليدية من الطقس، يدخل المرشح في ظروف رمزية مرتبطة بالظلام والنور. يطلب منه أداء التزام، قسم أخلاقي يتعلق بواجباته تجاه الجماعة. يعرف بالرموز الأساسية للماسونية. يتلقى تعليما أوليا عن الأخلاق والعمل والانضباط. بعد إتمام الدرجة يصبح Enter the Apprentice، أي ماسوني مبتدئ. أهم الرموز: الزاوية والمسطرة، الفرجار وغيرها من أدوات البناء تستخدم باعتبارها استعارات أخلاقية. وفي بعض التقاليد تظهر الأنوار الثلاثة الكبرى. الكتاب المقدس، كتاب الشريعة المقدسة. الزوايا. الفرجار. وتنص قوانين المحفل الكبير المتحد في إنجلترا على عرض هذه العناصر في أعمال المحفل.
المعنى الرمزي. البناء الخارجي يصبح صورة لبناء الإنسان لنفسه. الدرجة الثانية، الرفيق، فيلو كرافت. هنا ينتقل الشخص من مجرد التعلم الأساسي إلى مرحلة أعمق من المعرفة والعمل. المصادر الماسونية تصف هذه الدرجة بأنها مرتبطة بالتعليم وتطوير الذات، وينظر إليها رمزيا على أنها مرحلة الرشد، مرحلة الإنسان العامل. ماذا يحدث؟ يعاد تقديم المرشح في سياق رمزي مختلف، ثم يمر عبر مراحل من التعليم والاستعارات المرتبطة بالارتقاء. ومن أشهر رموز الدرجة السلم المتعرج. يفسر في بعض الشروحات الماسونية على أنه رحلة صعود تدريجية نحو المعرفة. وتوجد في التفسير التقليدي إشارات إلى 7 درجات، فنون وعلوم مرتبطة بالتعليم الكلاسيكي. أي أن الرسالة ليست أنت حصلت على سر خارق، بل أقرب إلى المعرفة يجب أن تكتسب خطوة بعد خطوة. الأعمدة. تظهر أعمدة مرتبطة بالعمارة، ويعطى لها معنى رمزي مثل الحكمة، القوة، الجمال، وتربط في بعض الشروحات بالضباط الرئيسيين وبسليمان وحيرام أبيف. الدرجة الثالثة، الأستاذ الماسوني، ماستر ميسون. هذه هي أكثر الدرجات الثلاث درامية ورمزية فيه. وهنا تظهر للمرة الأولى بصورة مركزية قصة حيرام أبيف. الموضوع الأساسي هو الموت سهم متجه لليمين، فقدان شيء ثمين سهم متجه لليمين، البحث سهم متجه لليمين، الاستعادة الرمزية سهم متجه لليمين، الأمل. المصادر الماسونية الرسمية في إنجلترا تقول إن الدرجة الثالثة تعلم الإنسان استخدام حياته بحكمة وأن يذكر بالخير بعد موته. قصة حيرام أبيف. هنا يجب التفريق بين الكتاب المقدس والأسطورة الماسونية. في الكتاب المقدس توجد شخصية اسمها حيرام مرتبطة بصناعة أعمال هيكل سليمان، لكن القصة الكاملة الخاصة بمقتل حيرام أبيف وقيام المرشح بتمثيل موته ثم رفعه ليست قصة توراتية، إنها جزء من التطور الطقسي الماسوني. تاريخيا، أصبحت قصة حيرام أبيف جزءا أساسيا من الدرجة الثالثة في القرن الثامن عشر، وتشير المصادر إلى أن نظام الدرجات الثلاث كان قد ترسخ بحلول نحو 1730، وأن أسطورة حيرام أصبحت مرتبطة بالدرجة الثالثة في تلك الفترة. ماذا تقول الأسطورة؟ بحسب الرواية الماسونية التقليدية، حيرام أبيف هو أحد كبار البنائين العاملين في مشروع هيكل سليمان. 3 رجال يريدون الحصول على كلمة الأستاذ أو المعرفة، السر المرتبط بدرجة الأستاذ. لكن حيرام يرفض إعطاءها لهم قبل أن يكونوا مستحقين لها. في الرواية التقليدية، يواجه كل واحد منهم حيرام ويضربه ضربة حتى يموت. بعد ذلك يبحث الماسونيون عنه ويجدون جسده، ثم تبدأ مرحلة استعادة رفع حيرام رمزيا. تختلف التفاصيل والأسماء والإشارات بين الطقوس المختلفة، لذلك لا ينبغي اعتبار أي نسخة منشورة على الإنترنت النسخة العالمية الوحيدة. ماذا يعني الموت والبعث؟ هذه النقطة مهمة جدا لأن بعض نظريات المؤامرة تعطيها معنى مختلفا تماما. المقصود الأساسي رمزي وليس موتا حقيقيا. المرشح لا يقتل، بل يؤدي الطقس بطريقة مسرحية رمزية تجعله يمثل حيرام أبيف. ولهذا نجد في مصادر طقسية تاريخية وصفا صريحا لفكرة أن المرشح يمثل حيرام بصورة رمزية عند رفعه إلى الدرجة الثالثة. ماذا يمثل الموت؟ الموت يرمز إلى نهاية مرحلة قديمة، هشاشة الحياة البشرية، فقدان المعرفة أو الحقيقة الكاملة، ضرورة مواجهة الموت. وماذا يمثل البعث؟ يمثل الاستمرار رغم الموت، الأمل، الولادة الرمزية لشخص أكثر نضجا. ولهذا فإن تفسير البعث على أنه قيامة دينية حقيقية أو سحر أو تحول خارق للإنسان ليس هو التفسير الموثق الأساسي للطقس. الرموز الرئيسية في الدرجة الثالثة. عشب غصن الأكاسيا كيشا من أشهر رموز الدرجة الثالثة. يرتبط في التفسير الماسوني التقليدي بالاستمرار،
الخلود والأمل في الحياة بعد الموت. شاكوش المطرقة الثقيلة ترتبط في قصة حيرام بالعنف الذي يؤدي إلى موته. تابوت القبر يرتبط بالموت وفناء الإنسان. جمجمة الجمجمة والعظام تظهر في بعض التقاليد والرسومات المرتبطة بالتأمل في الموت، لكنها ليست بالضرورة جزءا من كل محفل بنفس الطريقة. الضوء والظلام من أكثر الأفكار استمرارا في الطقوس الماسونية. الظلام يساوي الجهل أو عدم المعرفة. النور يساوي المعرفة والتنوير. لكن كلمة التنوير هنا لا تعني بالضرورة قوة خارقة. ماذا يقال للمبتدئ بالضبط؟ هنا نصل إلى الجزء الذي يجب التفريق فيه بين المعلومات المنشورة والأسرار الطقسية. هناك كتب وطقوس تاريخية منشورة منذ القرن ال18 تحتوي على حوارات وأسئلة وأجوبة وتعليمات طقسية. لذلك فإن القول إن لا أحد يعرف أي شيء عن الطقوس غير صحيح تاريخيا. وفي الوقت نفسه تختلف الصياغة بين المحافل، وبعض الماسونيين يعتبرون كلمات المرور والإشارات والعهود جزءا من الخصوصية الطقسية. لذلك لن أقدم لك كلمات المرور أو إشارات التعرف السرية كما لو كانت الكلمة السرية الحقيقية للماسونية، لأن ذلك سيكون مضللا أصلا. هناك اختلافات بين التقاليد والولايات والمحافل، لكن يمكنني شرح مضمون الكلام. الدرجة الأولى: المعنى يدور حول الالتزام بالأخلاق، مساعدة الآخرين، ضبط النفس، والعمل على تحسين الشخصية. الدرجة الثانية: المعنى يدور حول التعلم، استخدام العقل، تطوير المعرفة، والعمل بإتقان. الدرجة الثالثة: المعنى يدور حول الوفاء، مواجهة الموت، فقدان الإنسان، البحث عن الحقيقة، والأمل في استمرار المعنى بعد الموت. وهذا يتفق بدرجة كبيرة مع الشرح الرسمي الحديث للدرجات الثلاث من United Grand Lodge of England، الذي يلخصها في مساعدة الأقل حظاً، تحسين الذات، والعيش بطريقة تجعل الإنسان يذكر بالخير. ماذا عن الأسرار الماسونية؟ هنا توجد ثلاثة أشياء مختلفة كثيراً. الشيء هل هو موثق؟ وجود 3 درجات أساسية علامة تحديد النعم. طقوس رمزية لكل درجة علامة تحديد النعم. قصة حيرام أبيف علامة تحديد موثقة كجزء من الطقس الماسوني. رموز البناء والضوء والظلام علامة تحديد موثقة. الموت الرمزي علامة تحديد موثق. تمثيل المرشح لحيرام علامة تحديد موجود في تقاليد الدرجة الثالثة. وجود كلمات وإشارات خاصة بالدرجات علامة تحديد موثق تاريخيا. قوة سحرية يحصل عليها الماسوني علامة إكس لا يوجد دليل موثوق. عبادة الشيطان علامة إكس لا يوجد دليل موثوق. طقس قتل حقيقي علامة إكس لا. بعث خارق للمرشح علامة إكس لا. التحكم السري في الحكومات عبر هذه الطقوس علامة إكس لا يثبت بمجرد وجود الطقوس. وهناك نقطة تاريخية مهمة: الدرجات الثلاث نفسها لم تكن موجودة منذ بداية الماسونية الحديثة بالشكل الذي نعرفه اليوم. تشير الأدلة إلى أن نظام الدرجة الثالثة تبلور خلال القرن ال18، وأن قصة حيرام أبيف أصبحت جزءا منه في تلك الفترة. المهم أيضا: الطقس الثالث ليس تاريخيا طقسا واحدا ثابتا منذ القدم. أقدم الشواهد على الدرجة الثالثة وتطور قصة حيرام تعود إلى القرن ال18، وتظهر القصة بشكل واضح في مصادر منشورة بحلول 1730 تقريبا. المشهد 1: دخول المرشح. يحضر المرشح قبل دخوله، ثم يقدم باعتباره شخصا سبق أن اجتاز الدرجتين الأولى والثانية ويرغب في أن يرفع إلى درجة ماستر ميسون. في نص دانكن المنشور سنة 1866 نجد بالفعل مشهدا بهذا الشكل: يسأل المسؤول عن هوية المرشح، وهل جاء بإرادته، وهل هو مؤهل ومستعد، ثم يسمح له بالتقدم داخل المحفل. الموثق: وجود تقديم وفحص واستعداد للمرشح. غير الثابت: التفاصيل الدقيقة للملابس،
الإضاءة، عدد المرات التي يقاد فيها حول المكان، وما يقوله كل مسؤول. هذه تختلف بين الطقوس. المشهد 2. الظلام والانتقال الرمزي. الدرجة الثالثة مرتبطة بصورة الموت والانتقال من حالة إلى أخرى. بعض الطقوس تستخدم الإضاءة أو الظلام بطريقة مسرحية، لكن ليس من الصحيح القول إن كل محفل في العالم يطفئ الأنوار بالطريقة نفسها. المعنى الرمزي واضح في الأدبيات الماسونية. الإنسان ينتقل من الشباب إلى النضج ثم الشيخوخة والموت، ثم تأتي فكرة النهوض من القبر. أحد الشروح الماسونية المنشورة يصف الدرجة الثالثة تحديدا بأنها تتناول الشيخوخة والموت والقيامة، النهوض إلى حياة أخرى. المشهد 3. حيرام أبيف. هنا تبدأ القصة المركزية. حيرام أبيف يظهر في الأسطورة الماسونية باعتباره الحرفي المرتبط ببناء هيكل سليمان، ويسمى في النصوص الماسونية القديمة ابن الأرملة. لكن توجد نقطة تاريخية مهمة جدا. لا يوجد دليل تاريخي على أن حيرام أبيف قتل فعلا بالطريقة التي تحكيها الطقوس. القصة هي أسطورة، دراما رمزية ماسونية، وظهرت في شكلها المعروف خلال القرن 18. المشهد 4. الرجال الثلاثة. في النسخ المنشورة من الطقس، تظهر مجموعة من الرجال الذين يواجهون حيرام لأنهم يريدون معرفة كلمة سر الأستاذ. الفكرة الأساسية هي أن حيرام يرفض الكشف عنها لأنه لا يجوز له إعطاؤها لمن لم يستحقها. ثم تتحول القصة إلى اعتداء عليه. نسخة دنكن المنشورة في القرن 19 توثق هذا الجزء من القصة ضمن مشهد الدرجة الثالثة، ثم تنتقل إلى العثور على جسده ودفنه ومحاولة رفعه. لكن أسماء الرجال، ترتيب المواجهات، الحوار والحركات ليست متطابقة في جميع الطقوس الماسونية. المشهد 5. الضربات الثلاث. هذه من أشهر أجزاء الدراما. في التقليد المنشور، يواجه حيرام المعتدون ويطلبون منه السر، وعندما يرفض يتعرض للضربات. الضربات الثلاث لها أهمية رمزية داخل القصة، لكنها ليست ببساطة 3 ضربات متطابقة في كل محفل. وفي بعض النسخ المنشورة، ترتبط الضربات الثلاث بمراحل الاعتداء على حيرام، بينما توجد أيضا 3 طرق، إشارات طرق في تنظيم طقس المحفل نفسه، ولذلك ينبغي عدم الخلط بين الاثنين. دنكن يوثق مثلا استعمال 3 ضربات للمطرقة عند فتح المحفل في الدرجة الثالثة. المشهد 6. موت حيرام والقبر. بعد الاعتداء يموت حيرام، وتصبح الدراما مرتبطة بالجنازة والدفن. في النص المنشور في دنكن، يبحث عن الجثة، ثم يدفن حيرام في قبر، وبعد ذلك يحاول الآخرون رفعه. وهنا تظهر فكرة شديدة الأهمية. الكلمة المفقودة. لأن حيرام مات دون أن يكشف السر، يصبح موته مرتبطا رمزيا بفقدان كلمة الأستاذ. المشهد 7. الأكاسيا. تظهر شجرة الأكاسيا أكيشا فوق بالقرب من موضع القبر في الرواية الماسونية. وهذه ليست مجرد شجرة عشوائية. في الرمزية الماسونية أصبحت الأكاسيا مرتبطة القبر، الموت، بقاء شيء بعد الموت، الأمل في الاستمرار، الخلود. وهذا يفسر لماذا أصبحت الأكاسيا واحدة من أشهر رموز الدرجة الثالثة. لكن توجد اختلافات تاريخية في تفسيرها، فلا يوجد تفسير سري واحد تقبله كل الماسونية. المشهد 8. اكتشاف القبر. يلاحظ وجود علامة تدل على مكان دفن حيرام. في بعض الطقوس المنشورة، يكتشف القبر بواسطة أحد المشاركين، ثم يبلغ المسؤولين. وهنا ينتقل المشهد من الموت إلى البحث عن المفقود. وهذا جزء أساسي من البنية الدرامية للدرجة الثالثة.
فقدان حرام سهم متجه لليمين، فقدان الكلمة سهم متجه لليمين، البحث سهم متجه لليمين، العثور على القبر سهم متجه لليمين، محاولة رفعه. المشهد 9. محاولة رفع الجسد. هذه من أكثر اللحظات وضوحا في المصادر المنشورة. في نص دنكن، يحاول الرجال رفع الجسد أولا باستخدام طريقة مرتبطة بالدرجة الأولى، ثم طريقة مرتبطة بالدرجة الثانية، ولا تنجح المحاولة بسبب حالة الجسد. ثم تأتي محاولة الرفع المرتبطة بدرجة ماستر ميسون، وتنجح. وهنا يوجد المعنى الرمزي الأهم. المرشح لا يعامل فقط باعتباره شاهدا على موت حيرام، بل يصبح هو نفسه جزءا من صورة حيرام الرمزية. المشهد 10. رفع المرشح. وهذه هي النقطة التي تعطي الدرجة الثالثة اسمها الرمزي الشهيرة. ريزنج، الرفع. المرشح الذي كان في حالة رمزية مرتبطة بالموت يرفع إلى حالة جديدة. لذلك فعبارة الموت والبعث الرمزي ليست مجرد نظرية مؤامرة حديثة، إنها بالفعل طريقة قديمة وواسعة الانتشار لتفسير بنية الدرجة الثالثة. لكن كلمة بعث هنا ينبغي فهمها رمزيا طقوسيا، وليس باعتبار أن الماسونية تزعم حدوث قيامة جسدية حقيقية للمرشح. مصدر ماسوني منشور يصف الدرجة بأنها تمثل الإنسان الذي يمر بالمراحل المختلفة من الحياة ثم يموت ويرفع رمزيا من القبر إلى وجود أفضل. ماذا نعرف يقينا، وماذا لا نعرف؟ العنصر هل هو موثق في مصادر منشورة؟ الدرجة الثالثة ماستر ميسون نعم. قصة حيرام أبيف نعم. موت حيرام نعم داخل الأسطورة الطقسية. الرجال الثلاثة نعم في تقاليد منشورة. الضربات الثلاث نعم في نسخ منشورة. القبر نعم. الأكاسيا نعم. البحث عن الجثمان نعم. محاولة رفع الجثمان نعم. رفع المرشح نعم. فكره الموت والرفع الرمزي نعم. نفس الحوار والحركات في كل العالم لا. وجود طقس عالمي واحد موحد لا. أن حيرام شخصية تاريخية قتل فعلا بهذه الطريقة لا يوجد دليل تاريخي يثبت ذلك. أن الطقس يتضمن سحرا أو بعثا حقيقيا لا. وتوجد بالفعل كتب طقسية منشورة منذ القرن التاسع عشر تكشف قدرا كبيرا من تفاصيل الدرجة الثالثة. دنكنز ماسونيك ريتشول أند مونيتور مثال واضح، وهو يعلن صراحة أنه يتضمن تفاصيل الطقوس والرموز والإشارات والقبضات والكلمات. ما بقي خاصا بالمحافل. هنا يجب التفريق بين السرية وعدم النشر. الكثير من الهيكل العام للدرجة الثالثة وقصة حيرام والقبر والأكاسيا والرفع أصبح منشورا منذ قرون. لذلك لا يصح القول إن هذه الأشياء مجهولة تماما. أما ما قد يبقى خاصا بمحفل أو ولاية ماسونية معينة فيشمل عادة الصياغة الدقيقة للطقس، كلمات التعريف والاعتراف، الإشارات والحركات، طريقة أداء المشهد، ترتيب بعض الفقرات، والتعليمات الداخلية للأعضاء. كما أن المصادر المنشورة نفسها تظهر اختلافات بين الطقوس. والأهم، لا توجد نسخة واحدة يمكن أن نسميها طقس الماسونية الحقيقي الوحيد. هناك تقاليد إنجليزية، اسكتلندية، أمريكية، أسترالية وغيرها، وتوجد اختلافات داخل البلد نفسه. نعم، لكن المهم أن تعرف أن الماسونية ليست منظمة عالمية واحدة لها شروط قبول موحدة. توجد محافل واو، محافل كبرى مختلفة، والشروط تختلف حسب البلد والتيار الماسوني. عموما، في المحافل الماسونية التقليدية من الشروط الشائعة: السن القانوني. غالبا يجب أن يكون الشخص بالغا، وقد يكون الحد 18 أو 21 سنة حسب المحفل. التقدم بإرادته. يفترض أن يطلب الشخص الانضمام بنفسه، وليس أن يجبر عليه. السمعة والسلوك. ينظر عادة إلى الأخلاق والسيرة الشخصية وعدم وجود سلوك إجرامي خطير. الإيمان بوجود قوة، كائن أعلى. كثير من المحافل التقليدية تشترط الإيمان بمبدأ إلهي أو كائن أعلى، لكن مفهوم ذلك يختلف، ولا يعني بالضرورة الانتماء إلى دين محدد. المقابلة والتحقيق.
قد يتحدث أعضاء المحفل مع المرشح عن حياته ودوافعه وأخلاقه. التصويت داخل المحفل: في العديد من الأنظمة لا يكفي تقديم الطلب، يجب أن يوافق أعضاء المحفل وفق نظامهم الداخلي. الالتزام بقواعد المحفل، مثل احترام القوانين، حضور الاجتماعات، والمشاركة في الأنشطة ودفع الرسوم المقررة. نقطة مهمة: لا توجد قاعدة عامة تقول إن الشخص يجب أن يكون غنيا أو سياسيا أو صاحب نفوذ. وكذلك الادعاء بأن الماسونية تشترط الانتماء إلى اليهودية أو الصهيونية غير صحيح كقاعدة عامة. إذا أردنا وصف العملية الفعلية من تقديم الطلب إلى أداء الدرجة الأولى، فيمكن تقسيمها إلى مراحل. لكن هناك نقطة مهمة: الماسونية ليست لها إجراءات موحدة عالميا. كل محفل كبير جراند لوج يضع قوانينه، ولذلك قد تختلف السن، وطريقة التقديم، وعدد المقابلات، والتصويت، والرسوم، وحتى تفاصيل الاحتفال من بلد إلى آخر. إبداء الرغبة في الانضمام: في بعض الأنظمة الحديثة تستطيع أن تبدأ إلكترونيا. مثلا United Grand Lodge of England UGLE تقول إن الشخص الذي لا يعرف ماسونيا. المهم، هذا لا يعني أن كل المحافل في العالم تطلب هذه الوثائق نفسها. فحص الطلب الأولي: بعد وصول الطلب لا يصبح الشخص عضوا مباشرة. المحفل ينظر عادة إلى أمور مثل السن والشروط القانونية للمحفل، سبب رغبة الشخص في الانضمام، سمعته وسلوكه، مدى استيفائه لشروط الهيئة الماسونية التي ينتمي إليها المحفل، وأحيانا معلومات شخصية أو قانونية إضافية. UGLE مثلا تنص في إشعار حماية البيانات الخاص بها على أن بيانات المتقدم تستخدم لتقييم أهليته ومحاولة العثور على المحفل المناسب له، وقد تتضمن عملية التقييم بيانات تتعلق بالإدانات الجنائية عندما يكون ذلك ذا صلة. المقابلات أو التحقيق: إذا تجاوز الطلب المرحلة الأولى، تأتي مقابلات مع أعضاء من المحفل. في أنظمة أخرى قد يكون هناك لجنة تحقيق بدلاً من هذا الترتيب. لذلك لا ينبغي اعتبار 3 مقابلات قاعدة ماسونية عالمية. التصويت داخل المحفل: بعد انتهاء الفحص، يعرض موضوع المرشح على أعضاء المحفل، ثم يجري تصويت سري اقتراع بالوت وفق قوانين الهيئة المعنية. وهذه ليست مجرد خطوة شكلية. UGLE نفسها تذكر أن اجتماعات المحفل تتضمن إجراءات إدارية مثل اقتراح الأعضاء الجدد والتصويت عليهم. وفي بعض التقاليد المنشورة، توجد قواعد دقيقة بشأن كيفية تقديم المرشح وموعد الاقتراع. لذلك تختلف طريقة الوصول إلى نتيجة مقبول مرفوض من نظام إلى آخر. إذا تم قبولك، تحديد موعد الاستهلال: بعد الموافقة، لا تصبح ماستر ميسون مباشرة. تبدأ من الدرجة الأولى Entered Apprentice، الماسوني المبتدئ المتدرب. UGLE توضح صراحة أن الشخص عند استهلاله في الدرجة الأولى يصبح Entered Apprentice، ثم تأتي لاحقا الدرجة الثانية والثالثة. وقد تكون هناك رسوم للانضمام والاحتفال. ففي دستور UGLE المنشور مثلا توجد قواعد تنص على دفع رسم الاستهلال Initiation في أو قبل يوم الاستهلال وفق نظام المحفل. ماذا يحدث في يوم الدرجة الأولى؟ هنا يجب التفريق بين ما هو منشور علنا وبين التفاصيل التي تعتبرها المحافل جزءا من طقسها الخاص. المعروف علنا بدرجة كبيرة أن مراسم الدرجة الأولى هي طقس رمزي يتم فيه إدخال المرشح إلى المحفل باعتباره مرشحا، ثم إتمام مراسم الاستهلال، وبعدها يعلن عضوا في الدرجة الأولى. الموضوعات الرمزية الأساسية المعلنة تشمل المساواة بين الناس، تحسين النفس، مساعدة الآخرين، الأخلاق والسلوك الشخصي، استخدام الرموز المعمارية البنائية لتعليم أفكار أخلاقية. UGLE تصف رسالة الدرجة الأولى تحديدا بأنها تذكر بأن الجميع متساوون وأن من يملك القدرة ينبغي أن يساعد الأقل حظا. ماذا عن العصابة على العين والظلام والرموز؟
هذه النقطة مهمة جدا لأنك سألت سابقا عن تفاصيل الطقوس. بعض تقاليد الماسونية المنشورة تتضمن بالفعل عصب العين، البصيرة الرمزية وغيرها من العناصر الطقسية، لكن ترتيب الأحداث والكلمات والإشارات الدقيقة ليست موحدة عالميا. لكن لا يصح أخذ هذا الوصف باعتباره وصفا لكل محفل ماسوني في العالم. ماذا يصبح الشخص بعد المراسم؟ بعد إتمام الدرجة الأولى، يصبح الشخص Entered Apprentice، مبتدئا، متدربا ماسونيا. ثم، في مراحل لاحقة، الدرجة الثانية سهم متجه لليمين فيلوكرافت. الدرجة الثالثة سهم متجه لليمين ماستر ميسون. وهذا التسلسل منشور رسميا لدى UGLE. إذن الشخص لا يدخل المنظمة ويحصل فورا على الدرجة الثالثة، هناك مسار تدريجي. الخلاصة، الصورة الواقعية الأقرب هي: إبداء الاهتمام سهم متجه لليمين، التواصل مع المحفل سهم متجه لليمين، تقديم الطلب والوثائق سهم متجه لليمين، مقابلات، تحقيق سهم متجه لليمين، عرض الطلب سهم متجه لليمين، التصويت سهم متجه لليمين، الموافقة سهم متجه لليمين، دفع الرسوم والمتطلبات سهم متجه لليمين، تحديد موعد الاستهلال سهم متجه لليمين، أداء طقس الدرجة الأولى سهم متجه لليمين. أصبح Entered Apprentice. والفرق الأساسي هو أن المراحل الإدارية العامة منشورة إلى حد كبير، بينما تفاصيل الطقس نفسه، النصوص الدقيقة، الإشارات، كلمات التعارف، وترتيب بعض أجزاء المراسم، قد تكون خاصة بالتقليد والمحفل. حول الماسونية توجد أشياء موثقة تاريخيا، لكن أيضا توجد كمية كبيرة من الإشاعات ونظريات المؤامرة. والمهم هو عدم وضع الاثنين في نفس المستوى. ما هو حقيقي وموثق؟ الماسونية منظمة أخوية حقيقية لها محافل وهيئات وعضوية وطقوس ورموز، وليست منظمة خيالية. جذور بعض تقاليدها مرتبطة بنقابات البنائين في أوروبا، بينما تشكلت الماسونية الحديثة بصورة أوضح في القرنين السابع عشر والثامن عشر. لديها طقوس ورموز ودرجات، وبعض تفاصيل الطقوس تحافظ عليها المحافل باعتبارها خاصة بالأعضاء. هذا السر النسبي ساعد تاريخيا على انتشار الشائعات حولها. كان من بين أعضائها أشخاص مشهورون ونافذون في دول مختلفة. وجود شخصيات سياسية أو اجتماعية داخل الماسونية أمر موثق، لكن هذا لا يثبت أن المنظمة تتحكم في الحكومات. توجد بالفعل مواقف دينية معادية للماسونية، فمثلا الكنيسة الكاثوليكية ما زالت تعتبر الانضمام إلى المحافل الماسونية غير متوافق مع العقيدة الكاثوليكية. وما هي أشهر الإشاعات؟ الادعاء التقييمي. الماسونية موجودة فعلا علامة تحديد حقيقة. لديها محافل وطقوس ورموز خاصة علامة تحديد حقيقة. بعض المشاهير والسياسيين كانوا ماسونيين علامة تحديد حقيقة في حالات موثقة. الماسونية تتحكم في جميع حكومات العالم علامة إكس، لا يوجد دليل موثوق على ذلك. الماسونية تتحكم في البنوك والاقتصاد العالمي علامة إكس، نظرية مؤامرة. الماسونيون يعبدون الشيطان علامة إكس، لا يوجد دليل عام يثبت ذلك. الماسونية هي نفسها، المتنورون، علامة إكس، منظمتان تاريخيتان مختلفتان. الماسونية واليهود منظمة واحدة علامة إكس، نظرية مؤامرة ذات جذور معادية لليهود. الماسونية صنعت كل الثورات والحروب علامة إكس، تبسيط مؤامرات بلا دليل كاف. كل شخص يستخدم العين أو الهرم هو ماسوني علامة إكس، الرمز وحده لا يثبت الانتماء. لماذا ظهرت هذه الشائعات أصلاً؟ هناك عدة أسباب اجتمعت معاً. السرية. وجود طقوس وإشارات وعبارات خاصة بالأعضاء جعل الناس يتساءلون: ماذا يحدث خلف الأبواب المغلقة؟ ومن هنا بدأت المبالغات. وجود أعضاء نافذين فعلاً. عندما يكون بعض السياسيين أو رجال الأعمال أو المشاهير أعضاء في منظمة واحدة، يصبح من السهل ظهور فيكرة، إذن المنظمة هي التي تديرهم جميعاً. لكن وجود أعضاء نافذين لا يساوي وجود مؤامرة عالمية.
الصراعات السياسية والدينية. في أوروبا، اتهم خصوم الماسونية أعضاءها بالتآمر ضد الملكيات والكنيسة، ومع الوقت تحولت الاتهامات السياسية إلى قصص عن السيطرة على الدول. خلط الماسونية بالمتنورين. من أشهر مصادر الخلط ربط المتنورين البافاريين بالماسونية. كانت هناك بالفعل جماعة اسمها المتنورون تأسست في بافاريا سنة 1776، وكانت لها بعض الاتصالات بالدوائر الماسونية، لكن هذا لا يعني أن الماسونية والمتنورين منظمة واحدة أو أن المنظمة القديمة مستمرة سرا حتى اليوم. بروتوكولات حكماء صهيونة. هذه نقطة مهمة جدا. ظهرت في روسيا في بداية القرن العشرين وثيقة تزعم وجود مؤامرة عالمية لليهود والماسونيين للسيطرة على العالم. الوثيقة مزورة، وقد استخدمت لنشر الدعاية المعادية لليهود. المتحف الأمريكي لذكرى الهولوكوست يوثق كيف ربطت هذه الوثيقة بشكل كاذب بين اليهود والماسونية. إذن أين تبدأ الإشاعة وأين تنتهي الحقيقة؟ أفضل طريقة هي: الماسونية موجودة ولها تاريخ وطقوس وأعضاء حقيقيون، سهم متجه لليسار حقيقة. لكن إذن هي التي تتحكم سرا في العالم والحكومات والبنوك والحروب، سهم متجه لليسار قفزة لا يثبتها مجرد وجود المنظمة. وهذا هو السبب في أن الماسونية أصبحت من أكثر المنظمات التي ارتبط اسمها بنظريات المؤامرة، فقد ظهرت منذ أواخر القرن ال18 نظريات سياسية ودينية وثقافية متعددة حولها. لكن هناك نقطة مهمة: ليس لكل إشاعة أول ناشر معروف بدقة. بعض الأفكار ظهرت تدريجيا في كتب ومنشورات معادية للماسونية، لذلك سأذكر أقدم مصدر معروف أو أبرز من نشرها مبكرا، وليس شخصا سأدعي أنه اخترعها إذا لم تثبت المصادر ذلك. وسأستخدم حقيقية يساوي لها أساس تاريخي موثق، مع احتمال أن تكون الرواية الشعبية مبالغا فيها. كاذبة يساوي لا يوجد دليل تاريخي موثوق عليها، أو ثبت أنها مختلقة. نصف حقيقة يساوي يوجد جزء صحيح، لكن الاستنتاج المتداول أكبر بكثير من الأدلة. الماسونية هي نفسها منظمة المتنورين. كاذبة. الحقيقة: المتنورون البافاريون إلوميناتي كانوا منظمة حقيقية أسسها آدم فايشهاوبت في إنجولشتات سنة 1776، لكنها ليست مرادفا للماسونية. دخل بعض المتنورين في محافل ماسونية، وحدث تداخل بين التنظيمين في بعض الأماكن، وهذا ساعد لاحقا على نشوء نظرية أنهما تنظيم واحد. أعلنت المنظمة غير قانونية في بافاريا في ثمانينيات القرن ال18. أصل الإشاعة: كتابات المؤامرة التي ربطت بين المتنورين والمحافل الماسونية في أواخر القرن ال18، ومن أبرزها كتابات أوغسطين بارويل. الماسونية هي التي صنعت الثورة الفرنسية. نصف حقيق: كان هناك ماسونيون فرنسيون بين الشخصيات التي عاشت في عصر الثورة، وكانت المحافل أماكن للنقاش الاجتماعي والفكري، لكن هذا لا يثبت أن الماسونية خططت للثورة أو أدارتها. ظهرت نظرية المؤامرة بصورة واضحة في كتابات الأب أوغسطين بارويل، خصوصا كتابه ميموارز بور سيرفير إيه لهستور دو جاكوبينيزم المنشور بين 1797 و 1799، حيث ادعى وجود مؤامرة للماسونيين والمتنورين أدت إلى الثورة. الماسونيون يريدون السيطرة على العالم. كاذبة كادعاء عام. هذه واحدة من أشهر النظريات الحديثة. لا توجد أدلة تاريخية تثبت وجود خطة ماسونية عالمية موحدة للسيطرة على جميع الحكومات. أصلها: تطورت من أدبيات المؤامرة الأوروبية في القرنين 18 و 19، ثم اختلطت لاحقا بقصص المتنورين واليهود والحكومة العالمية. الماسونية تعبد الشيطان. كاذبة. هذه من أشهر الإشاعات، لكنها تأثرت بشدة بما يسمى خدعة ليو تاكسيل في فرنسا في القرن ال19.
تاكسيل اخترع قصصا عن منظمة ماسونية سرية تسمى باليديوم وعن عبادة الشيطان وشخصية خيالية اسمها ديانا فون. وفي 19 من أبريل 1897 اعترف علنا بأن القصة كانت خدعة. إذن هذه الإشاعة لها أصل حقيقي جدا، ليس لأن الماسونية تعبد الشيطان، بل لأن شخصا اخترع قصة كاملة عن ذلك. ألبرت بايك كان زعيم عبادة الشيطان الماسونية. كاذبة. ألبرت بايك كان شخصية ماسونية أمريكية حقيقية وكاتبا ماسونيا مهما، لكن القصة التي تجعله قائدا عالميا لعبادة الشيطان ارتبطت بأدبيات تاكسيل وقصصه المختلقة. ومن المثير للاهتمام أن تاكسيل وعد في مؤتمره عام 1897 بعرض أدلة مرتبطة بألبرت بايك، ثم اعترف بأن القضية كلها خدعة. هناك منظمة ماسونية سرية اسمها باليديوم تحكم الماسونية. كاذبة. هذه تقريبا مثال كلاسيكي على الإشاعة المصنوعة عمدا. اخترع ليو تاكسيل قصة البالاديستس، وقدمها كطبقة سرية داخل الماسونية تمارس الشيطانية. ثم اعترف بالخدعة سنة 1897. ديانا فوغان كانت كاهنة شيطانية ماسونية ثم هربت. كاذبة. ديانا فون شخصية في قصة تاكسيل، وكان يقال إنها كانت كاهنة في جماعة شيطانية ثم اعتنقت المسيحية. لكنها كانت جزءا من الخدعة. وعندما حان موعد ظهورها علنا عام 1897 لم ظهر تاكسيل وحده وكشف الخدعة. الماسونية تتحكم في البنوك العالمية، خصوصا عائلة روتشيلد. كاذبة. هنا تختلط حقيقة تاريخية مع نظرية مؤامرة. صحيح أن بعض أفراد عائلة روتشيلد كانوا مصرفيين شديدي النفوذ تاريخيا، لكن الادعاء بأنهم يمثلون قيادة سرية للماسونية أو يتحكمون بها لا يستند إلى دليل تاريخي موثوق. كما أن هذه النظرية كثيرا ما تتداخل مع نظريات معادية لليهود، وهو مسار ظهر بقوة في أدبيات المؤامرة الأوروبية. اليهود والماسونيون منظمة واحدة تريد حكم العالم. كاذبة. وهي من أخطر نظريات المؤامرة. من أشهر المصادر التي نشرت هذا النوع من الادعاءات بروتوكولات حكماء صهيونة. الوثيقة ظهرت في روسيا في أوائل القرن العشرين، ونشرت سنة 1903 في صحيفة زينيميا. وزعمت وجود اجتماع بين حكماء صهيون الماسونيين لتخطيط للسيطرة على العالم. لكنها تزوير معروف وليست محضر اجتماع حقيقي. بروتوكولات حكماء صهيون هي وثيقة ماسونية حقيقية. كاذبة تماما. ليست وثيقة ماسونية. الأبحاث التاريخية أثبتت أنها تزوير، وبعض موادها الأدبية مأخوذة من أعمال أقدم، ومن بينها كتاب موريس جولي الصادر سنة 1864. الماسونية تتحكم في الحكومة الأمريكية. نصف حقيقة. كان هناك بالفعل عدد كبير من السياسيين الأمريكيين الماسونيين تاريخيا، ولذلك ليس غريبا العثور على ماسونيين في مؤسسات الدولة. لكن الانتقال من هناك سياسيون ماسونيون إلى الماسونية تتحكم في الحكومة الأمريكية قفزة لا تثبتها الأدلة. جورج واشنطن كان ماسونيا حقيقية. هذه ليست إشاعة أصلا. جورج واشنطن كان عضوا في الماسونية، وأصبح ماستر في محفل في فرجينيا، وهناك وثائق تاريخية كثيرة مرتبطة بعضويته. لكن الإشاعة تبدأ عندما يقال إذا تأسست الولايات المتحدة كمشروع ماسوني سري. هذا استنتاج غير مثبت. الدولار الأمريكي مليء برسائل ماسونية سرية. نصف حقيقة. هناك بالفعل رموز موجودة على الختم العظيم للولايات المتحدة، مثل العين فوق الهرم. لكن القول إن هذه الرموز تثبت أن الماسونية أنشأت الدولار أو تتحكم في الولايات المتحدة غير صحيح. والأهم أن تصميم الختم العظيم ليس وثيقة تثبت وجود مؤامرة ماسونية عالمية. العين داخل المثلث هي عين الماسونية. كاذبة مضللة.
العين والرموز الهندسية موجودة فعلا في بعض التقاليد والرموز الماسونية، لكن عين العناية الإلهية ليست اختراعا ماسونيا حصريا. استخدام العين كرمز ديني أقدم من الماسونية الحديثة بكثير، ولهذا فإن رؤية عين على مبنى أو عملة لا تعني تلقائيا وجود ماسونيين وراءه. الهرم الموجود على الدولار هو هرم ماسوني. نصف حقيقة. الهرم والعين موجودان فعلا على الختم العظيم الأمريكي، والماسونية تستخدم رموزا هندسية كثيرة. لكن لا يوجد دليل كاف على أن الهرم الموجود على الدولار وضعته الماسونية كإعلان عن سيطرتها. إذن، وجود تشابه رمزي إثبات المؤامرة. الماسونية أسست النظام العالمي الجديد نيو وورلد أوردر. كاذبة. عبارة نيو وورلد أوردر لها تاريخ طويل واستخدمها سياسيون في سياقات مختلفة، لكنها تحولت لاحقا إلى نظرية مؤامرة عن حكومة عالمية سرية. لا يوجد دليل موثوق على وجود حكومة ماسونية عالمية بهذا الاسم. الماسونية تتحكم في القضاء، والقاضي الماسوني يحمي الماسونية لآخرة. ادعاء غير مثبت. هذه النظرية ظهرت في عدة دول، خصوصا حيث كان هناك عدد ملحوظ من القضاة أو رجال القانون المنتمين إلى المحافل. وجود قضاة ماسونيين حقيقة تاريخية في بعض البلدان، لكن وجود تنظيم عالمي يصدر أوامر للقضاة لحماية إخوانهم ليس مثبتا. كل المشاهير الذين يظهرون بإشارة معينة هم ماسونيون. كاذبة. هذه النظرية تنتشر خصوصا على الإنترنت من خلال تفسير. وضع اليد بطريقة معينة. مثلث. العين. رقم 3. مصافحة. إيماءة معينة. كمؤشر على العضوية. لكن لا يمكن إثبات عضوية شخص في الماسونية من حركة واحدة أو صورة واحدة. الماسونية وراء كل الحروب والثورات الكبرى. كاذبة. هذه نسخة موسعة من نظرية المؤامرة. بدأت بعض الأدبيات المعادية للماسونية بربطها بأحداث سياسية محددة، ثم توسعت الفكرة تدريجيا حتى أصبحت بعض الروايات تصور الماسونية كأنها العقل المدبر لكل الثورات والحروب. ومن أقدم الأمثلة المهمة ربطها بالثورة الفرنسية في كتابات بارويل في أواخر القرن ال18. الماسونية منظمة سرية بالكامل ولا أحد يعرف شيئا عنها. نصف حقيقة. هنا يوجد جزء صحيح وجزء خاطئ. صحيح. بعض طقوس الماسونية وطرق التعارف والرموز والتفاصيل الداخلية للمحافل تعامل باعتبارها خاصة بالأعضاء. لكن خاطئ القول إن المنظمة نفسها مجهولة تماما. هناك تاريخ منشور، ومحافل معروفة، ودساتير وأنظمة، وكتب ماسونية منشورة، ومتاحف ومكتبات ماسونية، كما أن عضوية كثير من الشخصيات التاريخية موثقة. الخلاصة المهمة: إذا رتبنا أشهر الإشاعات بحسب مصدرها التاريخي، سنجد 3 مصادر رئيسية. الفترة: المصدر ماذا نشر؟ 1709 أوغسطين بارويل. الماسونية زائد المتنورون وراء الثورة الفرنسية. القرن 19 أدبيات معادية للماسونية. الماسونية كتنظيم سياسي عالمي. 1809 ليوتاكسيل. الماسونية زائد الشيطان زائد باليديوم زائد ديانافون. بداية القرن 20 بروتوكولات حكماء صهيون اليهود زائد الماسونية زائد السيطرة على العالم. القرن 20 إلى 21 كتب ومواقع المؤامرة الماسونية زائد الإلوميناتي زائد البنوك زائد الحكومات زائد المشاهير. والأكثر إثارة هنا أن قصة الماسونية الشيطانية تحديدا يمكن تتبعها تاريخيا إلى خدعة موثقة جدا. ليوتاكسيل اخترع رواية كاملة، ثم كشف بنفسه في 19 من أبريل 1897 أنها خدعة. شكرا على مشاهدة.